ان کاندر کا سلام علماء جامع عشرۃ المباشرات کانند سوادر بدر و صندوق قابو کیا مکوتا کمالی راجنتان ان جا کے سوادر اسلامین بیاتے دنیا الیوم نہ حاجه أن الله سبحانه وتعالى صلى على رسول صلى الله عليه وسلم لهذا علينا الشكر وكذلك علينا الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر, <سؤال> الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله إن شاء الله نحن نستطيع لإقامة العدل والإنسان والإعداء الصلاة مع الجماعة والقول السيد وكذلك عمر بالمعروف والناهي عن المنكر وكذلك لك والمصاوات وكذلك وقتل الأعمال الصالح بيننا وبين الناس وبين المستمع لكامة السلامة بتوفيق الله عز الله وكذلك الله سبحانه وتعالى عليك الله سبحانه وتعالى لحصول التقوى كما الله سبحانه وتعالى بينا في القرآن الكريم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون لحسن التقوى ضرورة للنجاة التقوى ضرورة للنجاة التقوى ضرورة للنجاة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بسم يعني الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكركم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله العالمين جزاك الله خير الحمد لله اذكر